سلام سلام، ان شاء الله تكونوا بخير وصحة وعافية يا ربي. البارح السبت السادس من كانون الأول 2025 كان حفل اختتام الفوج المستوى الأول، الفوج الأول. Donc أول حاجة بدينا بها هو درنا surfilage لل modèle اللي كنا خليناه المرة اللي فاتت، مازال مكملناش. رحنا حددنا، درنا حديد خفيف لأنه الحديد هنا ماهوش سخون ياسر كما la vapeur. ايا ورحنا كملنا باقي القطع اللي هما بدينا اول حاجة ركبنا القطعتين تاع منتصف الامام باش ندير الفتحة تاع المرد هذيك. درنا القطعتين خيطناهم بدقة، ومن بعد رحنا دخلناهم، حطينا الجهة اليمنى على الجهة اليسرى وخيطنا هذاك المثلث اللي يجي من الاسفل، خيطناه بدقة تامة باش عطانا نتيجة vraiment متحوفه وهايله. حكمنا ب les épingles باش حتى حاجة ما تهرب من بلاصتها وكاع. راح تشوفوا النتيجة كيفاش خرجت متحوفه، بسم الله ما شاء الله، نقيقيه. donc هذه المرحلة لازم لها دقه ولازم نخيطوا في المكان اللي رسمناه exact، لانه غلطه صغيرة قادر نضطروا انه نفتقوا الخياطة عفوا، ما تجيناش ال résultat كما بغينا. شوفوا الله يبارك كيفاش خرجت، شوف الله يبارك نقيقيه متحوفه. بعد ما كملنا هذه المرحلة رحنا ركبنا الاكمام، ركبنا لهم قطعه من الاسفل كما على بالكم اللي درنا لها فيها الكشكشه من الاعلى ايضا. ركبنا ال col cloudine وخيطنا الجوانب وكففنا من تحت، وال résultat في التالي جات la robe هذه متحوفه هايلة هايلة هايلة. فرحوا بها الطالبات، عجبتهم، حسوا باللي انجاز ما شاء الله تبارك الرحمن. ايا بعد رحنا شفنا الانجاز تاع الطالبات، كل وحده واش خدمت. Malheureusement ما جابوش كاع واش خدموا لانه كان حوايج déjà دسوهم خاطر تاع حوايج تاع الصيف، donc جابوا الحوايج اللي كانوا déjà قدامهم. Vraiment انجازاتهم ابهرتني وعجبتني. C'est vrai que كان اللي فيهم الاخطاء وكاع، بصح معليش، يعني كانجاز يعطيهم الصحة، و surtout المستوى الاول وفي هذا المدة انجزوا هذه الانجازات ما شاء الله تبارك الرحمن. Donc حتى نتوما، نتيا اللي راكي حابة تتعلمي الخياطة بطريقة صحيحه وبسيطة وما عندك حتى معلومة عليها، مرحبا وسهلا بك. عندنا المستوى الاول والمستوى الثاني في الوقت الحالي والمستوى الثالث مستقبلا باذن الله. التسجيلات مفتوحة بالنسبة للمستوى الاول باذن الله. الفوج الثاني للمستوى الاول راح يبدا السبت المقبل يوم 13 من ديسمبر على 9 صباحا. Donc الحصص تاعنا راح يكونوا صباحا من 9 الى 12. راح تتعلموا وتتمكنوا باذن الله. راح نبازيو في المستوى الاول على ال patron المسطح، يعني اللي ما فيهش pinces، les pinces ولا تحويلات les pinces، ما فيش pinces الكتف، فيه غير pince خفيفة انا زدتها لكم على مستوى الخصر، ومنها تقدروا ديروا عده تحويلات. تما راح تدوا ال patron تاع الصدار، تاع الاكمام، تاع التنانير، تاع السرويل، وديروا عده تحويلات. راكم تشوفوا الانجازات تاع طالباتنا. كما قلت لكم مع الاسف ما جابوش كاع انجازاتهم لانه ما عندهم انجازات اكبر وما شاء الله، mais هذا واش جابوا. و donc اللي حابة تنضم الى افواجنا مرحبا وسهلا بكم، تسجلوا، مرحبا وسهلا بكم. Donc مرحبا. الحمد لله نختتم فوجنا الأول الذي دام لمدة 4 أشهر مكللة بنجاحكم وإنجازاتكم القيمة التي أسعدتني كثيرا، فبارك الله فيكم. أتمنى لكم كل التوفيق والنجاح.